بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم على حاجه كل الاهل بيبقوا مستنيينها وفي نفس الوقت يبقى الطفل مش طايقها وزعلان منها، وهي التسنين. عن التسنين اول حاجه لازم نبقى عارفينها ان الاطفال عاده ما بتبدا تسنن من عمر 4 ل7 شهور، يعني المتوسط 6 شهور، لكن في اطفال ممكن تبدا بدري وفي اطفال ممكن عند السابع، لكن مش دي المشكله. انا اعتبر ابني عنده مشكله تاخير تسنين لو عدى 13 شهر وما سننش، ما ظهرش، ما بداش في اخراج او اي سنه، يعني يبقى انا في مشكله، ممكن ابدا اتعامل معاها وادور على السبب. ده الميعاد بتاع بدء التسنين. طيب اعرف ازاي ان ابني بيسنن؟ لما ابنك هيبدا يسنن هيبدا يبان عليه علامات، وهتبدا انت تشوفي علامات تعرفي بيها انه هو سنن. اول حاجه الطفل بيبقى موده مش كويس، يعني بيبقى بيعيط كتير، بيبقى مقريف، بيبقى زهقان، بيبقى بيعضعض في اي حاجه، بيعضعض لو مسك الهدوم بتاعته او الفوطه اللي هو ملفوف بيها، او مسك والدته بيعض اي حاجه بيلاقيها قدامه، وهو مش بيبقى بيعض عشان خاطر هو ده سلوك عنفواني منه او فيه عنف منه، لا، بيبقى متضايق، في الم عنده، هو بيحاول يعبر، يحاول يتفادى الالم ده بان هو يعض. تمام. حاجه تانية، هتفتحي بقه هتلاحظي عن اللثه حمراء ومتورمه قليلا، وكمان لو لمستيها ممكن يبكي، تبقى مؤلمه. دي علامه انت تلاحظيها، ممكن تشوفيها حتى لو ما كانش هو بدا يظهر عليه الحاجات اللي احنا قلناها اللي من شويه. حاجه كمان مهمه في السن ده، الطفل في لغايه الشهر الرابع بيبقى طبيعي انه بريل كتير، بعد كده هيبدا يتحسن، عنده موضوع الرياله، هتبص تلاقيها رجعت تاني وبدا يريل كتير. فظهور الرياله الكتير دي، يعني اللعاب بتاعه بينزل كتير، هتعرفي بيها ان ابنك غالبا بدا يسنن. طيب هو بدا يسنن، السنه تقريبا بتاخد شهرين علشان تطلع، يعني من بدايه ما يبدا يسنن لغايه السنه ما تطلع تقريبا ممكن يقعد شهرين في المعاناه دي. هسيبه في شهرين يعاني؟ لا، لازم تتدخلي. هتتدخلي ازاي؟ موضوع بسيط. عندك اي فوطه او قماشه تخليها درجه حرارتها منخفضه تبرديها يعني، او جزره، او موزه، او عضاده سيليكون نشتريها، والكله في نفس الشرط، يكون مبرد، يعني يكون درجه حرارته منخفضه علشان تعمل تقليل للاحساس بالالم لما يعضعض فيها. ده بالنسبه للحاجات اللي احنا هنعملها. حاجه اللي ممكن نلجا لها واللي اغلبنا بيحب يلجا لها، المسكنات. رجاء هنلجا للمسكن لو فشلت الحاجات اللي احنا قلناها من شويه، والمسكن ما ناخدهوش من نفسنا عشان نتفادى اضرار المسكنات على الكلى والكبد عند اولادنا. اشهر حاجه بتتاخد هي الباراسيتامول باساميه التجاريه المختلفه. طيب احنا كده عرفنا هندي ايه ونتعامل ازاي، وعرفنا ايه العلامات اللي هتكون عندنا. في حتتين بس محتاجين ناكد عليهم في كلامنا، ان التسنين يا جماعه ملهوش علاقه بارتفاع الحراره الشديد وملهوش علاقه بالاسهال. اي طفل عنده ارتفاع حراره شديد او عنده اسهال رجاء اكشف عليه، لان اي حاجه من الاثنين دول معناها ان في مشكله انا محتاج اعالجها. ما تركنوش للتسنين في الاعراض دي، ممكن تضيع على الطفل وقت هو كان محتاجه عشان يتعالج من مشكله عنده. اقصى حاجه ممكن يعملها التسنين هو ممكن يرفع درجه الحراره شرطتين 3 بالكتير خالص، لكن حراره مرتفعه فوق ال 38 ما تقوليش تسنين. اسهال شديد على غير طبيعه الطفل واختلاف في عدد مرات وتكوين البراز معناها ان انا عندي مشكله. كده نكون جاوبنا على المواضيع والاسئله الخاصه بالتسنين. ممكن بعد كده في حلقات التطور والنمو ان شاء الله نتكلم على مواعيد اخراج كل سنه، وايه التتابع بتاع حدوثها، وتغيير سنان اللبن والسنان الاساسيه، وان شاء الله نكمل في سلسله تطور الطفل ونموه في اول سنه. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.